عن وصف كماله ألسنة العلماء الأعلام، وضعفت عن التطرق إلى ساحة جلاله أجنحة العقول والأفهام، وثبت أقدام آرائنا على مواقف الكلام، ووفقنا لتشديد قواعد عقائد الإسلام. وصلى الله على أفضل الرسل سيد الأنام محمد الهادي إلى أقرب الطرق إلى دار السلام، وعلى آله البررة الكرام وصحبه الكمالة العظام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. صلى الله عليك يا محمد نور من نور الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد والصلاة، علماء الكرام والسادات العظام وشيوخ الإسلام، خصوصا قدوة الأنام البحر الطمطام شيخي ومربي وأستاذي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أشكر الله على أن يعطيني هذه السعادة أن أقوم أمامكم في هذا المقام عند المشايخ العظام والعلماء الكرام. كانت خطرت في بالي أن أقرر أمام الناس باللغة العربية، لكن ما قدرت على كلام العربي. إذا جئنا إلى شيخنا المكرم، درسنا الأستاذ المحتشم كتبا كثيرة في الفقه والأحاديث المباركة وفي فنون غير ذلك. بحمد الله قدرنا على كلام اللغة العربية عند المشايخ العظام. لكن الآن ليس في مهد الوقت سعة أن أقرر أمامكم باللغة العربية وأبين أمامكم شأن العلم والعلماء. قال ابن عاشور تحت هذه الآية: كلمة هل هنا للاستفهام، وللاستفهام معان كثير. هنا للاستفهام الإنكاري، أي لا يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. علم يعلم علما فهو عالم، علم يعلم يعلمان يعلمون. في هذه الآية يذكر الله تعالى صيغة يعلمون وهو يقتضي مفعول، لكن الله تبارك وتعالى تقدست أسماؤه لم يذكر مفعوله. وفي تفسيره أقوال كثير، لكن ليس في مهد الوقت سعة. آخرا أنشد الأشعار باللغة العربية.
فرضنا قبل أيام بحمد الله وتعالى وفي مدح النبي وفي مدح منظر الإسلام. آخرا أنشد الأشعار، لكن لا أطلب منكم أن ترفعوا أيديكم، ولكن قولوا سبحان الله، ولكن قولوا سبحان الله. الحمد لله الذي هذه الأشعار التي بحمد الله ومحنة أستاذنا فرضنا بنفسنا باللغة العربية. الحمد لله الذي أنعم علينا وأعطانا. فافهموا كلامي واستمعوا. أطلب منكم الإقبال بالأذنين والقلوب كي تفهموا وتعملوا وتفلحوا في الدنيا والعقبى. الحمد لله الذي أنعم علينا وأعطانا من اللآل التي بها أحيانا، جعلنا أكرم الخلق إنسانا. قولوا سبحان الله. جعلنا أكرم الخلق وإنسانا وبعده إلى حين أبقانا، ونحن عطشان منذ سنوات، ونحن عطشان منذ سنوات من ظلال الهداية سقانا. قولوا سبحان الله. من رحمته الواسعة سحاب هامر تصب علينا فضلا وإحسانا. ما كان لنا في الدهر سمة، ما كان لنا في الدهر سمة من عدم الظلام أبدانا. ما ينبغي لنا كما فعلنا إذا لم نؤدي حقه كما كان، إذا لم نؤدي حقه كما كان. وصلى الله على رسوله الذي هدانا بالصلاة والزكاة أوصانا. كنا على شفا حفرة، كنا على شفا حفرة حذرنا منها ونجانا. وعلى آله وصحبه الذين هم أوتاد، وعلى آله وصحبه الذين هم أوتاد بالمحافظة بلغوا إلينا قرآنا، بالمحافظة بلغوا إلينا قرآنا. واحفظوا وتوجهوا إلي وتفهموا هذه الأشعار التي قرأنا من قبل أيام في مدح منظر الإسلام. تعالوا أيها الناس، تعالوا واشتموا من هذا الجدير، تعالوا واشتموا من هذا الجدير. كيف أزهرت لكم ريحانا، كيف أزهرت لكم ريحانا، والشجرة التي غرسها أبو الفيض. قولوا سبحان الله. والشجرة التي غرسها أبو الفيض تصير بحمد الله غيطانا، تصير بحمد الله غيطانا. يا أيها الناس تماسكوا بالعلماء والحقوا بالعلماء كي تفلحوا في الدنيا والآخرة. كانت المنطقة أرضا كفرا كما تعلمون الآن. منطقة باللغة العربية يقال له في اللغة الأردوية علاقة. كانت المنطقة أرضا كفرا، أرضا كفرا يقال له باللغة العربية أرضا كفرا، وفي لغتنا الأردوية أرضا كفرا دقر صاف ميدان. كانت المنطقة أرضا كفرا من عين العلوم جعلها بستانا، من عين العلوم جعلها بستانا. متى ما تجتنون من أشجارها، متى ما تجتنون من أشجارها فهي تطعمكم شبعانا. متى ما تجتنون من أشجارها فهي تطعمكم شبعانا. لون هؤلاء الأزهار، لون هؤلاء الأزهار قاتمة. توجهوا إلي يا أيها الأخوان ويا إخوة الإيمان، توجهوا إلي، أقبلوا إلي كي تستمعوا كلامي. أنا أمدح منظر الإسلام،
أنا أمدح منظر الإسلام لون هؤلاء الأزهار قاتمة ما زهرت الشمس ألوانا. أبين معنى هذا الشعر باللغة السرايكي. لون هؤلاء الأزهار قاتمة، ये जो हम मंजर इस्लाम दे असा फुल है, साडा रंग कोई कच्चा नहीं। लौन हाउलाइल अज़हार जेड़े मुफ्तियान किराम फारिग पे थिंदन, इना फुल्लन ते रंग कच्चा नहीं। जो सूरज ऊपर है 12 बजे धूप लगे ते रंग लाए वने। मा ज़हरत शम्सु अलवाना कफाका मस्सुर रहीक अय्युहल मुफलिस। कफाका मस्सुर रहीक अय्युहल मुफलिस फर्ज मिन अल्लाह रहमतन व रिदवाना। उबय्यिन मर्रतन उखरा माना हज़ा शेर। कफाका तैको काफी है। मस्सुर रहीक ई बाग दे वड्डे मरकजी फुल दी थोड़ी जही रस चूसना तेरे वास्ते मुफलिस मंसूर काफी है। हुन वन अल्लाह कोलो बख्शिश ते रहमत रिदवान दी उम्मीद कर। कफाका मस्सुर रहीक अय्युहल मुफलिस फर्ज मिन अल्लाह रहमतन व रिदवाना। व आखिरन मंदरुल इस्लाम हदीक़तुन मुस्मिरतुन। قولوا سبحان الله منظر الإسلام حديقة مثمرة تسركم إذا نظرتم أحيانا. وآخر دعوايا أن الحمد لله رب العالمين.